سرية سيف البحر. مارس سنة 623 أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم حمزة بن عبد المطلب على رأس 30 رجلا من المهاجرين لاعتراض قافلة قريش القادمة من الشام، وفيها أبو جهل بن هشام في 300 رجل. فلما وصلوا إلى منطقة سيف البحر من ناحية العيص، التقى الجمعان وتهيأ للقتال، لكن مجد بن عمرو الجهني مشى بين الفريقين حتى حجز بينهما، فلم يقتتلوا ذلك اليوم.